السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنكلمكم عن المتحف المصري وتاريخه وقصته مع الآثار. الحكاية ابتدت من أيام الحملة الفرنسية، أول ما الفرنساويين جم ومع علمائهم واكتشفوا آثار مصر وأعجبوا بها جدا. وبعدين ابتدت عملية إعجاب الأجانب بالآثار، وابتدت سرقة الآثار ونقلها لدول. محمد علي قرر إن هو يعمل أول مصلحة للآثار، فأصدر مرسوم بإن ضياء أفندي، واحد اسمه ضياء أفندي، إن هو يتولى مهمة المصلحة دي، مصلحة الآثار، طبعا تحت إشراف رفاعة باشا الطهطاوي. واتعمل متحف صغير كده في الأزبكية. وأصدر محمد علي قرار أو مرسوم بمنع بيع الآثار، وكمان أصدر مرسوم كمان بالرقابة على الأجانب والمصريين اللي هم في المناطق الأثرية، واللي هم مهتمين بحركة الآثار، واللي فيهم شك إن هم بيهربوها أو بيبيعوها. وبعد كده المتحف اتنقل من الأزبكية للقلعة. بعد كده محمد علي مات، اتولى بعديه عباس الأول. عباس الأول ده كان ضد اللي بيعمله محمد علي، كان عكسه تماما، وكان راجل مهمل وأهمل موضوع الآثار ده خالص، لدرجة إن في قطع أثرية موجودة أو مجموعة أثرية من اللي موجودة في متحف القلعة اداها للدوق ماكسيمان، دوق النمساوي ماكسيمان، اداها له بالكامل. ودي كانت حاجة صدمة وحاجة غير جيدة تماما. وفي عهد الخديوي سعيد جمرت باشا اشتغل 3 سنين في اكتشاف مهم في منطقة سقارة، اكتشف مدخل السرابيوم. بعديها بعد ما اكتشف الاكتشاف دوت، أقنع الخديوي سعيد إن هو يعمل مصلحة للآثار والحفائر. وكمان أقنع الخديوي إن هو لازم ياخد مخزن يتحط فيه الآثار اللي هو بيلاقيها، فاداله مخزن فين؟ في بولاق. بعد ما اكتشف مرد باشا مجموعة كنوز الملكة إياه حتب، أقنع بقى الخديوي وقال له لا، احنا بقى الآثار عندنا كتير والكنوز عندنا كتير، احنا لازم نعمل متحف. راح قال له خلاص، عندك المخزن بتاع بولاق، خده اعمله متحف. وبالفعل ابتدى يعملوا متحف. افتتحوا الخديوي اسماعيل سنة 1863. حصل فيضان سنة 1878، أدى الفيضان دون لفقدان بعض القطع الأثرية وتلف بعض القطع الأخرى للأسف. فراح قال للخديوي ده على الحدث المؤسف ده، فالخديوي قرر فورا ان هو يتنازل عن اصل من اصوله اللي في الجيزه. قال لك خلاص خلاص يا عم مرت، انقل محتويات المتحف دون للقصر بتاعي. وبالفعل قال لك يلا ننقذ ما يمكن انقاذه، وابتدى فعلا ينقل محتويات المتحف اللي هو في بولاق للقصر اللي هو بتاع الخديوي اسماعيل. وعلشان ينقل احتاج، وعشان ينقل الآثار احتاج ل5000 عربية خشبية عشان ينقل كمية الآثار دي كلها. وبعد الاكتشاف المهم اللي حصل في سنة 1894، مرد باشا لقى ان المتحف اللي موجود في قصر الخديوي اسماعيل اللي في الجيزة مش مكفي، لا احنا عايزين متحف بتصميم خاص يناسب عظمة الآثار دي. وبالفعل في أيام عباس حلمي الثاني اتعملت مسابقة لتصميم المتحف، ومسابقة دولية فاز بيها المهندس مارسيل دورجينون. عمل تصميم مبنى كويس فخم يناسب متحف فيه آثار كتير وعظيمة بحجم الآثار المصرية. وتقرر إن المتحف دون يكون في ميدان الإسماعيلية اللي هو ميدان التحرير حاليا. سنة 1902 اتعمل المتحف فعلا وافتتح، واتنقلت فيه الآثار، وكان المسؤول عن الآثار
وتنسيقها وعرضها في متحف الجيزة اللي هو بتاع الخديوي إسماعيل العالم دي مورجان، واتنقلت الآثار في المتحف الجديد، ومعاها ميريت باشا اللي أوصى إن هو يدفن في المتحف الجديد. واستلم مفتاح المتحف الإيطالي مارسيل بارازنتي، واللي كان مسؤول عن تنفيذ فكرة المتحف الألماني هيرمان جرابو. وتولى إدارة المتحف وقتها ماسبيرو، عالم الآثار ماسبيرو. واتعمل في المتحف سنة 1899 مكتبة كبيرة. ماسبيرو طلب ليها ميزانية خاصة، واللي كان بيديرها أو كان أمين المكتبة دي واحد اسمه دوكراس. والمتحف بيضم آثار مصرية من أول عصر ما قبل الأسرات، وعصر الأسرة القديمة والأسرة الوسطى والأسر الحديثة. وطبعا عصور الإضمحلال موجودة، وموجود طبعا فيها آثار النوبة وتوابيت وتماثيل، ومن أمثلتها تمثال الكاتب وراس توت عنخ آمون وغيرها من الآثار. ودلوقتي في المتحف المصري الكبير اللي موجود عند الهرم اتعمل ليحل مكان متحف اللي موجود في التحرير. وبكده خلصنا لكم قصة المتحف.